بهاد العلامة يمكن لي نوقف؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. نتوقف؟ نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. دابا هاد السؤال إلا تعطى للناس اللي كيدوزو الطوموبيل راه غادي يديروا يمكن لي نوقف، غيديروا نعم، يمكن لي التوقف، غيديروا نعم. إلا تعطى على أصحاب الكاميوات، واش يمكن لي نوقف، غيديروا لا، واش ممكن نتوقف، غيديروا لا، لأنه إلا شفتوا العلامة تحت منها كاينة إشارة تكميلية الشاحنة. إذا هاد العلامة كتعني الناس ديال الشاحنات هما اللي ممنوع عليهم يوقفوا. أما الناس ديال الطوموبيلات غيديروا يمكن لي نوقف، نعم، الجواب 1، يمكن لي التوقف، نعم، الجواب 3. ولكن الناس اللي كيدوزوا الكاميو على حسب إشارة التكميلية اللي كاينة تما راه كتمنعهم هما. واش بعد العلامة يمكن لي نوقف لأصحاب الشاحنات؟ الجواب لا. واش ممكن نتوقف لأصحاب الشاحنات؟ حتى هي غيديروا لا. إذا الناس ديال الطوموبيل غيديروا نعم الوقوف، نعم التوقف، ولكن الناس ديال الكاميو غيديروا لا للوقوف، لا للتوقف، حيت كاينه اشارات تكميليه.